مع تجربة فيزيون كونفيرونس بين المحكمة وبين السجن. يأتي هذا في سياق واحد المحنة كتعاني منها الإدارة السجنية وإدارة المحكمة والإدارة الشرطية، نظرا إلى أنه في الدار البيضاء مثلا هناك حاجة لنقل حوالي 400 معتقل من السجن للمحكمة ومن بعد داكشي من المحكمة للسجن. اغلب هؤلاء الناس ما كتكونش ملفاتهم جاهزه، بمعنى ما كتناقش ما كتصلش فيها الحكم. اذا باش ان نختصروا الرجال نختصروا الجهد نختصروا التجهيزات والوقت والوسائل، درنا واحد الاليه ديال فيزيون كونفيرونس بمقتضاها غادي يعود السجين يبقى في السجن وكيتواصل مع المحكمه وكيشوف جميع المؤسسات اللي هي منصوص عليها في القانون، كما ان جميع المؤسسات كتشوف المواطنين اللي كاين في الجسر كيشوفوا هذاك السجين وكيتم التواصل معاه من اجل ان يجهز الملف. اذا ما كانش الملف جاهز كيرجع هذاك السجين الى الغرفه اللي عنده في السجن وهي لا تبعد عنه الا امتار. اذا كان الملف جاهز يحمل الى السجن الى المحكمه عفوا من السجن، وهكذا سنختصر كثير من الجهود وكثير من الامكانيات وكثير من الوسائل والرجال كما قلت. وهذه التجربه اليوم غنبداوها في محكمه سينا بالدار البيضاء، وبعد ما درنا التجربه نجحت ايضا في الواقع وفي اطار العمل النظامي ديال المحكمه سنقوم بتعميمها على باقي المحاكم اللي فيها الكثير من السجناء اللي فيها سجون بعيده عن المحاكم، وهكذا غادي نكونوا يعني اختصرنا المساطير واختصرنا كثير من الوسائل. شكرا.